بسم الله، توكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم الأخوات، السلام عليكم متتبعين ديالي، السلام عليكم متتبعات ديالي. كنتمنى هذا الفيديو ينال الإعجاب ديالكم. بعد ما هذا الفيديو صورت وعاود صورت، ولكن بعض الأخطاء اللي كيديروهم بعض الأخوات وحتى اللي مازال ما دخلاتش للصفحة ديالي، إن شاء الله تشوف هذا الفيديو إن شاء الله بإذن الله. هنا الفتحة ديال الجلابة، ما شاركت معكم هاد الزواقة هادي. هذا هو الظهر، هذا هو الظهر ديال الجلابة. هنايا الفتحة أنا ما كنقطعش هنايا لأن كتجينا شوية، قطعناها في الأول ولكن كتجي شوية ال finition ديالها شوية ما كيجيش زوين. كنفضل أنني نفينيها لداخل. هانتوما كنجي لهنايا. بالنسبة للبنات اللي عندهم الفتحة كتكون عريضة هكا، حاولوا تجيو لهنايا وتنقصوها واحد شوية، ديروها غير على قياس انكم طويو غير شوية. انا عندي هنايا غير طويه شوية، كنجي لهنايا كنطويها هكا من هنا، كنبداها من هنايا هكا، نحاول نشدها هنايا بشي بانكه. كنجي لهنايا كنطوي غير شوية هكا لداخل، كنطوي هكا وكنشبو كامل هكا هكا. انا غادي نحاول نشارك معكم المراحل ديالها كاملين باش تفهموا كل حاجة، نصورها لكم بوحدها باش تفهموا كيفاش ديروا الفتحة وتفهموا كيفاش ديروا حتى القب. بعض الاخوات مازالين كيقلبوا القب، انا غادي نحاول نصور معكم هادشي كامل. هانتوما غادي نطلع معاها هكا حتى نوصل لهنايا ونوري لكم عاوتاني كيفاش. هانتوما بحال هاد الطريقة هادي كنتنيو داك السورجي، ما كنخليوش داك السورجي، ضروري خصو يتتنى باش ما كيبانش السورجي في القب. ملي كنلبسو جلابه ما كيبانش لينا السورجي. هكا نحاول نجي لهنايا هكا بحال هادي. هانتوما جلابه راه كنطويها على الوجه ديالها هنا، ما كنطويهاش على الظهر. هانتوما كنطوي هكا، غادي نجيو لهنايا هكا. حنا سالينا طوينا هاد الطويه، غنجيو لهنايا باش تجينا مفينيه مزيان. غنجيو هنا غنطويو السورجي وغادي نعاودو نطويو عليه هكا. غنحاول ندير لكم غير بانكات هكا هكا، كنطويو السورجي هكا وكنطلعو معاه هكا، كنطويوه كله هكا هكا كامل، كنشبوه، كنمشيو معاه من الشبينه حتى لحنايا باش غير نجيو نديرو الملاقيه. كيكون عندنا كلشي مفيني، كلشي كيكون داخل مفيني. بحال دابا هذا ها هو، انا راني قاديتو، نوري لكم هنا، نحاول نوري لكم باش يبان لكم مزيان. ها نتوما هذا ها هو كيفاش فينيتو هنايا. طويت هادي هكا، طويتها من داخل. ها نتوما هادي طويتها، نشبتها من داخل هكا هكا، وجيت لهنايا. هذا الظهر هذا، ولكن هنا راه الوجه. ها نتوما جيت هنايا الدورة ديال العنق هكا درت ليها، نشبتها على الوجه باش ملي كيتقلب القب ديالنا كتبان لينا هذه مفينيه. كنتمنى هذا الفيديو تستافدوا منه.